واش عمرك سولتي راسك علاش كاينين نساء عيالات كينجحوا يوصلوا ونساء واحد اخرين كيبقاو في بلاصتهم؟ واش فعلا النجاح مسألة ديال الحظ ولا طريقة ديال التفكير؟ في هذا الفيديو غادي نكتشفوا اسرار ماشي اي واحد كيعرفهم، اسرار النساء العيالات اللي كيبنيو النجاح من العدم، اللي كيبداو دقه دقه حتى كيوصلوا، واخا تكون الدنيا كاملة ضدهم كيعرفوا كيفاش يوقفوا ويعاودوا يكملوا. وفي الاخر غادي نختموا بسؤال غيبدل لك حياتك الا جاوبتي عليه بصراحة. خليك معايا حتى الاخير، هذا الفيديو موجه ليك، ليك انتي اللي كتسمعيني دابا. كيفاش في نظركم كتفكر المراة الناجحة؟ المراة الناجحة ماشي هي اللي ما كطيحش، هي اللي كل مرة طاحت كتعلم من الاخطاء ديالها وكتعاود توقف من جديد، ولكن اقوى من قبل. كتشوف الفشل ماشي نهاية العالم، ولكن بداية جديدة فيها درس مهم بزاف. ما كتشكيش بزاف، ما كتلومش الناس، ما كتنساش الاعتراف، كتخدم في صمت والنتائج هي اللي كتهضر عليها. في نظركم شنو هي العادات اليومية ديال المراة الناجحة؟ كتفيق مع الوقت، ماشي كتفيق مع المزاج ديالها فوقاش ما قال لها راسها تفيق. كتنظم وقتها، كتكتب اهدافها، كتكتب الاهداف كاملين حتى الاهداف صغارين بزاف. المراة اللي كتوصل، المراة اللي كتنجح، كتفكر كل نهار شنو نقدر ندير اليوم باش نطور راسي، شنو خاصني نصلح في راسي، في خدمتي، في محيطي. المراة الناجحة كتاكل صحي، كتحافظ على صحتها النفسية، كتحاول تدور راسها وتحيط راسها بناس كيعطيوها طاقة، ماشي طاقة سلبية، ماشي كلام هابط. المراة الناجحة كيفاش في نظركم كتفكر او كتواجه الفشل؟ ما كتحشمش من الفشل، كتواجهه، كتسول راسها فين غلطت، شنو تعلمت من الخطأ ديالي. كتقرا بزاف، كتقرا كتب، كتسمع بودكاست، كتسمع فيديوهات. النجاح عندها بحال شي عضلة خاصها كل نهار تدربها، كل نهار خاصها تدريب. كيفاش كتوازن حياتها؟ كتفهم المراة الناجحة بان النجاح ما كيجيش على حساب الاسرة وما كيجيش على حساب علاقتها بالله. كدير موازنه، كدير وقت الخدمة بوحدو، وقت للراحة بوحدو، كدير وقت للدعاء، كدير وقت للصلاة. ما كتحاولش تكون مثاليه، ولكن كتسعى انها تكون متوازنة، كتحاول تكون متوازنة. في نظركم واش النجاح حظ ولا اختيار؟ كاين بزاف د الناس كيظنوا ان النجاح حظ، الا كان عندك الزهر غتنجح، ولكن الحقيقة النجاح هو قرار واعي. كل صباح كتفيقي كتقرري واش غتبقاي في بلاصتك ولا غتخدمي باش تغيري حياتك وتغيري مصيرك. المراة الناجحة كتقول انا مسؤولة على حياتي. المراة الناجحة ماشي خارقة، غير كتفكر بطريقة مختلفة، كتامن براسها، كتامن باللي الله معاها الا بدلت النية وخدمت بصبر. واش نتي مستعدة تبدلي طريقه تفكيرك؟ الا عجبك هذا الفيديو ما تنسيش تابوني في القناة، حيت الفيديو الجاي غيكون مهم بزاف بزاف. تابوني وخلي لي اثر، تعليق، like، راكي تستاهلي انك توصلي.